numération chemin des lettres page 104. هذا الجزء الثاني كنتلحش الجزء الاول ديال الغرامير كونجيغيزون. ها هو دابا نديروه. غادي نبداو. جو كونجيغ لي فيرب انتر لي بارونتيز او طون انديكي، يعني هاد لي فيرب اللي داخل الاقواس شنو غنديروا ليهم؟ غادي نصرفوا داكشي اللي قالوا لنا. مثلا هنا بريزون دو لانديكاتيف، يعني هاد اتر افوار بارتيسيبي، فاش غادي نصرفوهم في البريزون دو لانديكاتيف. كلشي كيعرف بريزون دو لانديكاتيف. اتر باين هو جو سوي تي الي نو سون فوز ايت سون. هنا لو كلون يعني هو بحال الا il sans s، يعني اتر هنا باش نصرفوه هي اي ان ارتيست. لو كلوني ان ارتيست. il avoir معروف. il اش كنديرو قدام il ديما il a un chapeau pointu sur la tête et de très longues chaussures rouges. غادي ندوزو لفراز نيميرو 2. les habitants de la ville participer. les habitants ديما نشوفو هاد السوجي هذا واش بلوريال او لا غير سينغولير. عرفوا واش موجه كاينه تي ولا ايل ولا نو ولا. المهم هاد لي زابيتون كتبين على ان ايل باس، يعني هنا بارتيسيبي. اش غنديرو؟ نحيدو هاد او ار هادي. واش غنزيدو او ان دي. هي بارتيسيب ا لا فيت. وكالعاده لي ريبونس غادي تلقاوهم تحت الفيديو في الديسكريبسيون ولا في لي كومونتير. هنايا بي بريزون دو لامبيراتيف. فينيغ طون لامبيراتيف هو الامر، زعما كنبقاو نامرو. هاد فينيغ الا بغينا نامرو هي فيني اي اس. حاولوا تحفظوا كونجيغيزون، ديما حفظوا كونجيغيزون لي طون في لانديكاتيف، يعني بريزون باسي لامبارفي. وحفظوا حتى في لامبيراتيف خصوصا في المستوى الرابع ابتدائي راه كيخدموا معكم لامبيراتيف بزاف، كاينين دروس لامبيراتيف. هنا فيني طون ليفر اي رابورت لو على بيبليوتيك. هنايا بلا ما نبقاو نشرحو لي تيرمينيزون، مبغيتش نطول عليكم الفيديو. مهم الا بغيتو الدرس ديال لامبيراتيف نشرحو مشروح مزيان وماشي في الكتاب نشرحو يكون داكشي باين مزيان، قولوها لي في لي كومونتير. هنايا ريفليشير deuxième groupe غنديرو لها اي اس. réfléchis bien avant de jouer, utilise ton chevalet pour classer les lettres. غادي ندوزو للكيسيون نيميرو 2. je classe les verbes suivants dans le tableau، يعني هاد لي فيرب غادي نحطهم في الطابلو. هنا فيرب دو بروميير جروب، فيرب دو دوزيام جروب، و فيرب دو لا هنايا راه كاين واحد الخطا، هادي راه تخوازيام جروب هنايا راه خطو في الكتاب. المهم هنايا غادي نبداو. عقلو ديما عندنا ثلاثه الانواع ديال لي فيرب. مصحابش هنايا فيرب دو بروميير جروب ديما كيساليو او ار. عقلو مزيان او ار، وهنا كيساليو اي ار، وهادي كيساليو على حساب واش او اي ار ار او لا او ار. تا هو غنتلاقاو دابا واحد الفيرب معروف، تا هو دابا راه كاين فهاد لي فيرب عنده او ار، ولكن تروازيام كوب. هاد تروازيام كوب خاصكم تبقاو تشدو لي فيرب ديالو، ولكن غالبا هنا اي ار دوزيام كوب. او ار غالبا في الاغلب ماشي ديما حيت كاينين حالات خاصه كيكون بروميير جروب. المهم غادي نبداو. دوني عنده او ار فيرب بروميير جروب. ليغ عنده ار او تروازيام جروب. فينير اي ار دوزيام. جوي او ار بروميير. كونستروير تروازيام. ابلودير اي ار يعني غيكون دوزيام. جورير سمحوا لي ما كنشوفش مزيان، ما شفتش مزيان مع هنايا الجوج هادي. المهم هنايا جونير كاينه اي ار يعني دوزيام جروب. الي الفيرب المعروف بزاف كاع. هنايا الي واخا عنده او ار، هادو بحال هاد الحالات الخاصه عنده او ار، ولكن كيتنتمي للمجموعه ديال التروازيام جروب. بريزونتي او ار يعني فيرب دو بروميير جروب. choisir ir يعني فيرب دو دوزيام جروب. aimer عنده او ار فيرب بروميير جروب. voir او اي ار بحال المثال اللي عطيتكم في الاول فيرب تروازيام جروب.
ندوزو الكيسيون نيميرو 3. مهم اللي شاف الفيديو واستفد منه شي حاجه يدير لينا جيم وكومونتير الى خاصه شي حاجه شي درس ما فاهموش يقولوا لي في لي كومونتير، ما كاين حتى مشكل. هنايا غادي ندوزو لو كيسيون 3. Je barre les formes conjuguées qui ne sont pas correctes. يعني غادي نحيدو هادوك لي فورم كونجيك داك لي فيرب المصرفين اللي ماشي صحاح. غادي نبداو نو واش زاد ولا الصوم ولا الصون على بيبليوتيك. هاد ات صون كاملين فيرب اتر، ولكن نو الا كنتو حافظين كونجيغيزون خاصكم تكونوا حافظين ماشي الا كنتو حافظين. المهم نو شنو كاينه نو صوم يعني هاد ات والصون غادي نحيدوهم، هادو خصهم يتحيدو. نكملو. هنايا مهدي واش اي ولا ا ولا ا. هاد اي كتجي مع جو، هاد ا كتجي مع تي يعني مهدي ا اون ريكومبونس. إلي واش إلي هادي ولا إلي باس ولا إلسوي، مكنقولوش هادي كتجي في تي وهادي كتجي في إل، يعني هادي هي الصحيحة. المهم غادي تحيدو هادي ديرو هذا. حنا قالوا طلبوا منا لي كاع ما صحاح هما اللي غادي نديرو ليهم. جو باغ لي فورم كونجيغي كي نو سون با كوريكت. المهم عذرا الكتاب راه ماشي اي جواب بالشهر صحيح. هنايا les deux sœurs واش افون ولا اون ولا افي لي ميم لوازير. هنايا les deux sœurs عندنا هي تكون اون، يعني هادو غادي نشطبو عليهم ولا غنبقى نديرو بار عليهم لي كان لي ميم لوازير، يعني ان لديهم نفس الهوايات. نو فين كتكون نو يعني هادو هما اللي غادي نشطبو عليهم. غادي نبداو هنايا جو كلاس لي مون سويفون دون لو طابلو سي ابخي. يعني جو فوا لا لتر سي واش كتقرا ولا كتسمع اس ولا بالكا. احنا غادي نفهمو هنايا. نقرب الكاميرا هنايا. لو سينما كتقرا اس يعني غادي تكون هنا. اون كلاس شنو كتقرا هاد السي هادي كتقرا كا، يعني غادي تكون في جونطون كا. لا بلاص شنو كتقرا هاد السي هادي باينه عاوتاني جونطون اس. ميرسي اس. ان كادو سي عاوتاني شنو كتقرا كا، يعني كا هنايا. لو فيولونسيل سي عاوتاني شنو كتقرا اس، يعني كتنطق سي ولا اس كنسميوها اس حرف السين. ايكوتي شنو كنسميو حرف السين ولا الكاف. المهم بحال واخا قلبناها عربية ولكن ماشي مشكل، المهم عنده هو تفهم صافي. انا ايكوتي كا تكون هنايا لو كريك كا عاوتاني. المهم بلا ما نبقاو نطول الفيديو. اون كونتين يعني عاوتاني نفس الحاجة السي كتنطق كا. لو سيترون المهم قلتلك اون كونتين هي القافية عقلت عليها وقلت عليكم ديروها في راسكم. لو سيترون هي السي كتكون هنا لو كوميديان سمحولنا على النطق، المهم ماشي مشكل. لو كوميديان شنو عندنا السي كتقرا كا، هي راه السي ولكن كتقرا كا جونطون كا، يعني غادي نحطها هنا. لا كاف شنو عاوتاني كتسمع كا غادي نحطها هنا، هي راه السي كتسمع كا غادي نحطها هنا. المهم دابا غادي نحط لكم الارقام ديال كل وحده، غنديرو هذه هي الواحد وهذه هي الجوج. انا دابا غادي نحط الارقام وغادي نكملو الفيديو. المهم حطيت الارقام دابا غادي ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 2. عندنا جو كومبليت لي فراز سويفونت بار او بديك اكسون ولا او سون اكسون. المهم غادي نكملو. كتبت بعدا لي ريبونس هما الاولين، عاد عاوتاني طلقت الفيديو على حساب. المهم نكملو. Je complète les phrases suivantes par ou. هذيك اللي عندها الاكسون ولا ما عندهاش الاكسون. هذيك اللي عندها الاكسون عقلوا عليها او باغ اكسون. هذيك عندي كاينه لو ليو يعني الداله على شي مكان، و الاخرى
كدلينا على لا شوا. بحالاش مثلا كنقولو veux-tu دو كافي او دو تي، يعني غتختار واش كافي ولا تي. هنايا او باكسون كيفاش غنقولو مثلا المثال معروف او هابيتو، يعني فين كتسكن ولا اين تقطن. المهم الا فهمتو الفرق غادي نكملو. tu préfères lire ce conte ou cette bande dessinée. اختيار هنايا غالبا بحال ما هكا ملي كيكون واحد الفيرب ماشي ديما. المهم خليني بلا ما نقولها باش بلا ما حسيتش ما كتطبقش ديما. غنكملو هنايا او désirez-vous passer la soirée، يعني فين غدوز السهرة ديالك. هنايا جي revu la maison où je suis né، يعني مشيت شفت هداك المنزل اللي كنت ساكن فيه. ما هنا مكاينش اختيار. dans la ville où nous allons، يعني في المدينة اللي مشينا ليها. nous pourrons visiter un parc zoologique ou un musée، يعني غنزورو هاد البارك هذا اولا المتحف. ندوزو كيسيون 3. غنحط لي ريبونس بعدا للتلاميذ هما لي ريبونس. نقراو بعدا الكيسيون. جو كومبليت باغ ا او accent accent ou a accent les phrases suivantes. عندنا هنا cet athlète هي الرياضي a remporté plusieurs courses à pied. هنايا ديما ملي تشوف واحد الفيرب عنده اكسون او لا اي ولا على حساب فيرب واش بروميي كوب ولا دوزيام كوب، يعني غيكون صرف باسي كومبوزي. شنو غيكون قبل منه ا؟ غالبا هنا كورس ا بيي باينه مهدي ا ديسيدي، عرفتي نفس الحاجه واحد الفيرب، ولكن هذا بروميي كوب ماشي ديما. اذا كان دوزيام كوب ولا تروازيام كوب ما تروش اكسون على حساب. بون هنايا ا ديسيدي دو بروندر سي كور de musique à partir de la semaine prochaine. Maman va tous les jours à pied rendre visite à ma grand-mère. يعني الأم ديالي ديما كتزور الجدة ديالي، كتزور كاع الأيام زعما كتمشي على رجليها باش تزور الجدة ديالي، يعني الأم ديالها. الله يحفظ لينا جميع الأمهات. المهم سمحولنا لك كانت شي حاجة ما مكتوباش مزيان اولا شي خطأ الليل هذا ومركزش مزيان. المهم اللي لاحظ شي حاجة ولا شي حاجة مكتوباش مزيان يقولوها لنا في لي كومونتير باش نديرو واحد الاشارة في الفيديو للتلاميذ. هنايا عطاونا كيسيون 4. جونتور لا فورم فيربال convenable dans les phrases suivantes. هنايا عطاونا جونتور لا فورم فيربال convenable dans les phrases suivantes، يعني غادي نسطرو على هاديك الفورم لي فيربال، يعني هادو convenable قصدو بها هي يعني اللي كتكافئ لينا هاد السوجي هذا. مون فخيغ امو، يعني مثلا الاخ ديالي و انا شنو كتكافئ لينا؟ كتكافئ لينا هي نحن. مثلا شنو هي نحن بالفرنسية؟ هي نو. مهم واخا ديك الترجمة بالعربية ما كتكونش صحيحة 100%، المهم غير باش تفهم. نو اش كنديرو في لي ديرمينيزون؟ كنديرو او ان اس وراه هي هادي، ندورو على هادي. ونجوي اوبيي بوندون كو مهدي كولوري هو بوحدو مهدي سون ديسان. هنايا في الجملة الثانية لي كلون ريبيت اولا ريبيت هادي غير ديال لي كلون هما بزاف، يعني غتكون عندهم ان تي leur numéro avant le spectacle. Tu vous intéresser ولا tu t'intéresser. كيكون عندنا داك مه ملي كنديرو تي كنديرو دو ماشي فو، يعني غتكون هادي نسيت ما دورتش عليها. المهم t'intéresse au théâtre، يعني واش مهتم بالتياتر. les habitants de la vie les habitants بزاف هاد اس لاش كنديروها غير التي، كنخاطبو واحد لواحد مخاطب.
كيكون واحد هنا لي زابيتون، يعني شنو كتكافئ لينا إل اس. إل اس و إل اس كنديرو في لي تيرمينيزون، كنديرو ان تي يعني بارتيسيب ا لا فيت. المهم خليت ليكم الراحة، بسلام عليكم.